السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم صبايا؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تحضروا هذا الفيديو. ونبدأ الفيديو بالصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، حبيبي يا رسول الله. أول شي يا صبايا، يسعد لي صباحكم. وهون بلشنا فنجان القهوة الصباحي، الحمد لله رب العالمين. وهون بلشت فضي ركوة القهوة. هالمرة ما فارت، بس كتير رح تشوفوا فيديوهات فيها فارت القهوة يعني. اي والله يا صبايا، الحمد لله رب العالمين. هون بلشت بدي اشرب فنجان القهوة الصباحي طبعا. اي والله يا صبايا، وهون اليوم رح يكون شوي، مثل ما بقولوا يعني روتين خفيف. هو رح يكون، ما رح يكون فيديو كتير طويل عليكم، لانه لو بخلي الفيديو طويل رح تاخدوا النهار كله. هون عندي شوية غسيلات كان بدهم طوي يعني، او تطبيق مثل ما بتقولوا انتم، طويتهم وهيك طبقتهم وكذا مثل ما انكم شايفين عندكم هون. ايه وبس خلصت يا صبايا طوي الغسيلات وشلتهم على جنب ورجعت كل شي على محله، لانه هذا الروتين الاساس يعني، سواء بتصوير او من غير تصوير. اول شي بعمله انا بنزل الغسيلات، يعني حتى القهوة ما بعملها، يعني مو انه في ودغري على القهوة، لا، يعني بشرب القهوة بس يعني لبين ما هيك صحصح شوي وكذا لحتى اقدر اشرب القهوة يعني وكمل صحصح. والله يا صبايا انا خلصت الغسيلات وطبقتهم الحمد لله رب العالمين. ونبلش نهارنا كالعادة. اول شي عملته هون تقريبا، نزلت على السوق، يعني السوق جنبي يعني، نزلت جبت شوية اغراض ودخلت هيك على محل هيك. ما فيني اذا نزلت يعني لو 5 دقايق لازم فوت على محل ادوات منزلية. فصورت لكم شوي هيك مقاطع صغيرة يعني كتير يعني، بالسوق هون بالمحل. يعني بصراحة خجلانة، البنت عم تقلي صوري وكذا، بس أنا خجلانة يعني مو متعودة إنه فوت لهم بدي صور، وما حابة يعني أحرج البنت ولا أحرج حالي. وهون بعدين خلصت ونزلت وجبت شوية خضرة وهيك، ودغري رجعت على البيت، يعني ما طولت. والله يا صبايا هون بعد ما رجعت على البيت بلشت بطبختي. يا والله يا صبايا هلا رح يكون في مشتريات كتير رح فرجيكم اياها، بس هلا ماني قادرة فرجيكم. يا والله يا صبايا هون عندي اول شي البصل، قطعتهم جوانح يعني شرحات هيك يعني، لانه اليوم اكلتنا بصراحة يعني مثل ما قلت لكم هي اللي ما بتحبني، مو انا ما بحبها. هي القلوبات او السودا مثل ما بقولوا عنا يعني. بس بصراحة يعني انا واولادي يعني ما كتير، او خليني اقول لك انه انا بس انا ما بحبها. ما بصراحة يعني ما بقدر اكلها، يعني ايش قد ما اعملها وتطلع طيبة وهيك، اوقات بيجي على بالي اشتهي انه اكلها وهيك، بس سبحان الله يعني نفسه ما تقبل يعني. المهم يا صبايا خلصت هون تقطيع البصل والجوانح يعني. هلا هاي الاكلة تحديدا انا عملتها لزوجي، تمام؟ وهذا الفيديو كان المفروض ينزل يوم الخميس، بس ما كان قدران انه انا اسجله وهيك، وقلت خلص يلا مو مشكلة خليها يعني كم نهار ما رح يأثر. هون كمان عندي قرن فليفلة يعني كمان فرمته وحطيتهم هون على جنب. وبلشت اول شي جبت الطنجرة وحطيتها على الغاز والله يا صبايا. وبعدين بلشت حطيت زيت. طبعا انا هون غاسلة القلوبات كتير منيح يعني ومصفيتهم وكل شي يعني. هلا انا بالعادة بصراحة كنت هيك احطيهم هيك غلوة انه مشان ريحة الزنخة وكذا، فاختي قالت لي لا انتي بس حمي الزيت كتير منيح ونزليهم عليهم. وبصراحة صرت اتبع هاي الطريقة والحمد لله يعني ما في لا ريحة زنخة ولا شي. واصلا انا بضيف عليهم هيك معلقة خل يعني مشان ما تضل فيها ريحة وهيك. ايه والله يا صبايا هون بعد ما حمي الزيت نزلت عليهم القلوبات، وبعد منها حركتهم ليتغير لونهم. برجع بضيف البصل، توابل يعني بهار اسود، كزبرة، كمون، وفلفلة حمراء، رشة بسيطة من القرفة وهيك يعني. هدول التوابل مثل ما انكم شايفين يعني. وبضيف عليهم معلقة دبس فليفلة مثل ما انكم شايفين. كمان هون ضفت الخل، ببلش قلبهم هيك يعني. اصلا ما نزلت مي كتير يعني، بس خلص يعني لبين ما تنشف وتأمر هيك شوي بلش بنزلها. قلت لكم ما باكلها بس لازم اعملها. وهون كان عندي بقيان من تفريزات رمضان، عندي كيس شيش برك يعني، فبعمله للأولاد وبعمله لإلي يعني، مشان يعني إنه نتغدى نحن كمان يعني، بتعرفوا. اي والله يا صبايا، هون أول شي ضفت اللبن وخليته، وخليت عليه فنجان قهوة، فنجان رز، وبلش أقلب فيه هيك وحركه لبين ما يغلي. بلش غلي، ضفت عليه شوية مي وكمان تركتهم يغلوا، وبعدين بضيف الشيش برك. وبس هيك يا صبايا، هذا كان الفيديو. بتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل شي جديد أنا بنزله. وهذا كان غدانا الحمد لله رب العالمين، الله يديمها نعمة ويحفظها من الزوال. وبس خلصت هون غدا ودي اخواتي ورحت شربت معهم فنجان قهوة. بأمان الله صبايا، بشوفكن على خير الفيديو الجاي، مع السلامة.